كل شخص لديه قصة حزن بداخله. لا تصدق أن أحدا لا ينقصه شيء. تأكد أن الحياة تأخذ من الجميع. لا سعيد إلا من أسعده الله، فالله هو الذي أضحك وأبكى، وهو الذي أسعد وأشقى، وهو الذي أغنى وأقنى. فالسعادة ليست بالزواج ولا بالأولاد ولا بالأصدقاء ولا بالسفر ولا بالشهادات ولا بالماركات ولا بالمناصب ولا بالرفاهية ولا بالبيوت. السعادة، كل السعادة في اتصالك بالله. درب نفسك على كثرة طرق باب الله حتى يبقى الحبل ممدودا بينك وبين الله. هذه هي السعادة الحقيقية. تذكر أن الحياة تتقلب بين الأفراح والأحزان، ولكن سر الرضا والسعادة يكمن في التسليم لأمر الله والتوكل عليه في كل شيء. الأعمال تذهب وتبقى حكمة الله وعدله في الأرض. اللهم عجل لنا كل خير واصرف عنا كل شر.